السلام عليكم. بالنسبة لبخومييغ اني كوليج نتعرفو على لا ديفينيسيون ديال ان كاري. دونك ان كاري كتعرفوه هو المربع. دونك ان كاري ان كوادريلاتير كي ا تو سي زونغل دروا. دونك هو اللي عندو هادو قاع الزوايا قائمين اي تو سي كوتي دو لا ميم لونغور، وقاع هاد الاضلاع متساويين. دونك المربع معروف عندو الاضلاع ديالو متساويين بربعة بيهم والزوايا قائمة. La propriété شنو كتقولنا؟ un carré est à la fois un rectangle et un losange. Donc le carré فوقاش عندنا un rectangle غادي يرجع لنا كاري. دونك الا كانوا عندنا الاضلاع المتتابعين كيكونوا متساويين، و ان لوزونج فوقاش غادي يرجع لنا كاري. دونك عندو دوك الاضلاع متتابعين متساويين، دونك و خص الزوايا يكونوا قائمين. Donc, si un quadrilatère et un carré, alors ces diagonales sont de la même longueur et perpendiculaires. Donc, واحد الرباعي باش يكون كاري إلا كانوا هاد لي دياغونال ديالو قد هاد الدياغونال مع هذا قد وخصهم يكونوا متعامدين. Donc, si un parallélogramme a un angle droit, إلا كان واحد المتوازي الأضلاع عنده زاوية قائمة، et deux côtés consécutifs متتابعين de la même longueur. donc شنو نحكمو على هذا؟ نقولو بأنه alors c'est un carré. Si un parallélogramme a ses diagonales perpendiculaires، إذا كان عندنا متوازي الأضلاع وكان عندنا دوك لي دياغونال متعامدين et de même longueur كانوا قد دونك غادي نقولو هذا c'est un carré. دونك غادي نلخصو هاد الشي، نلخصو كاع هذا الرباعي. دونك هو عندنا هنا كوادريلاتير واحد الرباعي، لاحظوا عندنا 4 ديال الأضلاع عندو، خديناه بصفة عامة. دونك إلا كان عندو qui a ses côtés opposés parallèles de هادو. دونك إلا كان هاد الرباعي عندو لي كوتي اوبوزي غادي يكونوا متوازيين، اللي متقابلين متوازيين. دونك شنو غادي نقولوا على هاد الكوادريلاتير؟ هو باراليلوغرام. إلا كان عندنا واحد الكوادريلاتير عندو لي دياغونال كيتلاقاو في الميليو، هاهي كي سو كوب اون لور ميليو، كيتلاقاو في المنتصف. دونك غادي نقول هذا سي ان باراليلوغرام. إلا كان عندو دو côtés parallèles et de la même longueur، donc غادي نقولو عليه c'est un parallélogramme. إلا كان عندو les angles opposés اللي متقابلين متساويين de la même mesure، دونك غادي نقولو هذا parallélogramme. دونك أي رباعي يا إما غادي يكونوا الأضلاع ديالهم متقابلين متوازيين، ولا لي دياغونال عندهم ميم ميليو، ولا لي كوتي اوبوزي متساويين، ولا عندو لي زونغل اوبوزي متقايسين. دونك هذا اوتوماتيكمون سي ان باراليلوغرام. دونك رانا الا كان عندنا واحد الباراليلوغرام وتحقق فيه واحد الشرط من هاد الشروط، مثلا بحال هنايا كي ان اونغل دروا، دونك عندي باراليلوغرام وعنده واحد الزاويه قائمه. دونك شنو غادي نحكمو عليه؟ نقولو هذا سي ان ريكتونغل. ولا كان عندي باراليلوغرام وعندو لو دياغونال، دوك لي دياغونال عندهم لا ميم لونغور متقايسين، دونك غادي نقولو هذا سي ان ريكتونغل. دونك ولا الا كان عندي باراليلوغرام وكان عندي دو كوتي كونسيكوتيف متتابعين دو لا ميم لونغور، دونك غادي نقولو هذا لوزونج. لوزونج هو المعين. ولا غادي يكونوا لي دياغونال
متعامدين، دونك غادي نقولو هذا سي ان لوزونج. ولا الا كان عندي واحد بصفة عامة واحد الرباعي كوادغيلاتير وكانوا عندي 4 كوتي دو لا ميم لونغور، يعني عندنا 4 ديال الاضلاع متقايسين، غادي نقولو عليه هذا لوزونج. ولا رباعي الا لقيت عنده عنده 4 انغل دروا، دونك غادي نقولو عليه ريكتونغل. دونك غادي ننتقلو الا كان عندي ريكتونغل ولقيت دو كوتي كونسيكوتيف دو لا ميم لونغور، يعني عندنا جوج، عندي مستطيل والاضلاع اللي متتابعين متقايسين، ماشي اللي متقابلين، اللي متتابعين. دونك غادي نعرفو بلي ان يعني كاع لي كوت غادي يكونوا متقايسين، ومادام عنده لي زونغل دروا دونك غادي يكون كاري. ولا الا كان عندي ريكتونغل نمشي لي دياغونال ديالو نلقاهم بيربونديكولار. بالنسبه للريكتونغل حنا عارفين الدياغونال كيكونوا متقايسين، ولكن الا لقيناهم متقايسين متعامدين غنعرفو بلي ان هذا سي ان كاري. ولا غادي نمشيو للوزونج، الا لقينا هاد لوزونج عنده بداك الاضلاع المتتابعين متقايسين، يعني كاع الاضلاع متقايسين، ولقينا لي دياغونال ديالو ديجا كنعرفوهم متعامدين لقيناهم متقايسين، غادي نقولو هذا سي ان كاري. ولا الا كان عندنا واحد لوزونج لقينا عنده دوك الزوايا قائمين، دونك غادي نقولو هذا سي ان كاري. دونك هادشي راه مهم غادي ينفعكم حتى للثانوي، دونك من الاحسن تشدو هادشي. يلا.